سلم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده يا سيد النبي المبجل وأصحاب الكرام وإخواني الأحبة أيها الحاضرون الأجلاء إني قد تركت أمامكم آية آنفا وتدور خطبتي معكم اليوم حولها إن شاء الله تعالى. هذا مما تقرر عند الناس كلهم أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وهداه النجدين وجعل لقضاء حياته في هذه الدنيا سبيلين، أحدهما سبيل الشكر والثاني سبيل الكفر، فإن اختار سبيل الشكر كان محبوبا عند الله ومبغوضا عند الناس، وإن اتخذ سبيل الكفران فقد يحوي إلى قاع مذلة من قمة المجد العالية ويصبح ذليلا مهينا كما يقول عز وجل: إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. تدل هذه الآيات الكريمة على منزلة الشاكرين وعاقبة الكافرين، ولا شك أن شكر سبيل الأنبياء والصحابة والصالحين، والكفر سبيل الشيطان والفراعنة والطغاة والمتكبرين. ألم تعلموا أن الله قد جعل إبليس معلم الملائكة، ولكن لما أبى أن يسجد لآدم عليه الصلاة والسلام واستكبر أصبح مذموما مدحورا. وكذلك فرعون أعطاه الله الملك وادعى الربوبية وقال أنا ربكم الأعلى، فأغرقه الله في البحر حتى مات عدو الله بعيدا عن عرشه، بعيدا عن قصره، بعيدا عن سلطانه، لا طبيب يداوي ولا صديق يواسي ولا عين تبكي، ولم يكن ذلك إلا عاقبة الكفر بنعمة الله. أيها الإخوان،